شكرا، يسلموا. صحة وعافية. من وين انت؟ تركي خربتلي. عن جد؟ شو عم تساوي هون؟ عايش هون خاي. وين خربوت وين حلب؟ جدودنا هن اجوا لهون. تهجير الأرمن؟ ايه خاي. ايش عم تساوي بحلب؟ شغل؟ اجا دورنا للتهجير وانا مهاجر. اتفضل كل، هلا بتبرد. شكرا لك، انبسطت بشوفتك كثير. اهلين بهالعين. أرمني وتركي اجتمعوا بحلب. مين بيصدق قبل 100 سنة؟ اجبخ خيو ولا خلص، اتفقنا يوم الخميس بتجي لعندك وبنتحاسب، ولك انت قلت لي يوم الخميس الصبح بجي لعندك. اتشو؟ صار بدك تساويها يوم الاثنين؟ لا خيي، يوم الخميس، انا بدي يوم الخميس بجي لعندك وبنتحاسب. وبا بقلبك ليه عم تغير اتفاقنا؟ اتفقنا قدام الرجال كلها انه يوم الخميس بتسكرني زمتك. ايش شو؟ لا خيو، انا ما دخلني بكل هالكلام، طاول طاول. اتشو خيو؟ لا خيو، كلام رجال، قلنا يوم الخميس. ماشي، بعيفك ليوم الجمعة بعد الصلاة بجي لعندك. اتفقنا يوم الجمعة بعد الصلاة بجي لعندك بناخد الحساب.